نفس اليوم انقلبت الدنيا عليه. طبعا النواب صارت ضجه، حتى سلام ما يسلمون عليه، وجامعين تواقيع نريد نسحب عضويتها. ما اعرف بيا حق يسحبون عضويتي، وكانه هم جابوني مو الناس انتخبتني. كتلة الاحرار طلعوا اشتغلوا مزايدات، سووا مؤتمر صحفي، قالوا احنا مقدمين صار لنا سنة. راح المقترح راح للرئيس، همشه مستشار شؤون التشريع. طبعا رحت بحثت، ماكو اي شيء من الاحرار، ما مقدم. ايش سوى؟ راح لمستشار التشريع، التشريع وافق، قال لا يوجد مانع دستوري، حاله للجنة القانونية. ايش سووا الاحرار؟ اكو بعض الكتل عندها شجاعة رفضتها بالصريح، مثل القائمة العراقية، قالوا احنا ضد قضية الغاء الرواتب التقاعديه وتحدثوا بصراحة، ما عندهم مشكلة. الاكراد كذلك، الاكراد رفضوه والعراقيه رفضوه من حيث المبدا، وقالوا هاي دعاية انتخابية تريد تسويها حنان الفتلاوي لدولة القانون، واضر نفسي انا اخسر تقاعدي حتى اسوي دعاية انتخابية. ايش سووا الاحرار حتى يعطلوه ما يقدرون يطلعون؟ هم قالوا احنا يعني اللي متبني بحيلة، بطريقة، بخدعه، يوقفوه بطريقة غير مباشرة. شلون؟ قالوا احنا هذا ما نمشي. طبعا بالمناسبة ايش سووا؟ انا يوم 14/6 مقدمه الطلب، بهاء الأعرجي قدم طلب يوم 18/6. زين انتم بهاء الأعرجي كتلة واحدة، ايش عجب ما متعاونين يعني؟ لا مو كتلة، الاحرار كتلة ودولة القانون غير. مفهوم قصدي تحالف وطني كلكم. الاحرار ما انا ما تقديري ما ظلوا جزء من التحالف الوطني، متبنياتهم تماما مختلفة، صاروا جزء من القائمة العراقية، حليف اساسي للقائمه العراقية مو لنا. بالتالي في كل تصويت في كل قضية هم وياهم. الاحرار رفضوه بطريقة غير مباشرة، شلون؟ قالوا احنا ما نمشي هذا المقترح، احنا نريد تقليل رواتب السلطة القضائية والسلطة التنفيذية والسلطة التشريعية والمدراء العامين ومجالس محافظة. طبعا حضرتك تعرف احنا باقي لنا كم شهر مال انت تقعد تخفض رواتب كل الدولة العراقية وتوقف، هاي ما تمشي. بالتالي وقفوها بشكل يعني غير مباشر. اثنين، اني مقترح الغاء رواتب تقاعديه مو تقليل، اكو فرق بين التقليل وبين الالغاء. فالان باللجنه القانونية صار عليه تحايل والتفاف، ناقشوه، شكلوا لجنة فرعية لدراسته، وهذا الكلام صار راح يصير تقريبا هذا الشهر الثاني الى الان ما طلع شيء. انتظر يطلع من اللجنة القانونية ويعرف ذاك الوقت اللي ما يريده يقول لا يصوت لا، واللي يريده يقول ايه. وضحت الصورة، شكرا لك استاذ.